والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحقيقة في هذا الحفل وفي هذا الاجتماع المبارك الذي جمعنا الشيخ سفاح بن شامان بالشملي، الحقيقة أول المكسب سلاما على الجماعة وسلام والتعرف عليهم. تطرق بعض الأخوان لجمعية إيجاه لإصلاح ذات البين. طبعا أنا ما أقدر أقول أنا رئيس الجمعية، أنا واحد من أعضاء الجمعية وكلنا واحد. الجمعية جمعية إيجاه لإصلاح ذات البين، الحمد لله والشكر. سمو الأمير وتشرفنا أن يكون الرئيس الفخري للجمعية. الجمعية تقوم على حل مشاكل الأسر والمشاجرات والأرقاب وغيرها من المشاكل. اليوم أنا موجود عضو، بكرة يجي واحد ثاني، الجميع أطياف حائل. طبعا الجمعية فيها تصريح من وزارة الموارد البشرية، ويكفينا شرف أن سمو أمير منطقة حائل الرئيس الفخري. الجمعية جمعية الجميع، تخدمها حل المشاكل وإصلاح المشاكل، وعندنا طموح وعندنا إن شاء الله مشاريع نحاول ننبذ العنف بالمنطقة، سواء عن طريق المدارس، التعامل مع المدارس، أو محاضرات. طبعا نشكر خادم الحرمين الشريفين وولي عهده وسمو أمير منطقة حائل على إتاحة هذه الفرصة لخدمة وطننا، وهذه تعتبر خدمة وطن. أسأل الله للجميع التوفيق والسداد، ونشكركم أنتم على استضافتي ومشكورين، وأتمنى لكم التوفيق. وشكرا للشيخ سفاح بن شامان، وعسى الله يديم المحبة بين الجميع. يا هلا.